اشتغل بمحطة بنزين ليوم؟ ليش لا؟ مرحبا، أنا زياد. للعالم ما بتعرفني، قررت أعمل سلسلة 30 فيديو، كل يوم جرب شغل. تابعوني، اعملوا لي follow لحتى تشوفوا الفيديوهات اللي جاية. الفكرة أنا عم صور سلسلة على تيك توك 30 فيديو، كل يوم جرب شغل، واليوم قايلين لي إني جرب اشتغل على محطة بنزين. فيني بس شوف. ال manager عمل جهده وتواصل مع الإدارة، بس رفضوا إني أعمل هيدي التجربة عندهم، فخلينا نشوف محل تاني. مشي الحال قبله. هلا صار جاهز. شو حنعمل محمد؟ اليوم هعلمك كيف الطريقة بنعير وبنعبي للزبون. إذا طلب منك زبون تعبي له بمليون، نعيره مليون من هون، 6 صفار. هيدي هي. شخص بده يفول، شوي شوي. ايوه. فول. 2 3 4 5. 4 و5 صفورة يعني. شو أصعب شيء فيها للمصلحة؟ تتطلب وحده يكون جهد وانتباه أكثر. وبالآخر شو بنحب نقول؟ ليش لا؟ وهيك بتكون خلصت تجربتنا لليوم. ما تنسوا تكتبوا لي بال comment شو لازم اشتغل بالفيديوهات الجاية، وما تنسوا ال follow.